هاك ولا ما الا والله انت تقول. شوف لكن مو بحق والله ما هو تقول يا والله اسمع. تقول يا ابو محمد هافك وين شد؟ اي ترى حقتكم هذا ملاحظ ترى صح. ما عليك. ترى اي والله جاي. اي يقول ابطا. يقول ابطا انه ما جاء لانه مر علي وهو رجال شروه الجيه يعني حقيقي رجال زين. ومر في قهوة عندي وتناقشت انا وياه وقال يا ابو مطلق قلت ايش تقول؟ قال انت ما قصدت في النسوان. قلت والله يا ابو محمد ليش بتشيني هيضا بالحيل ما قصدت وضحكت وسكت. اي راح يوم رجع بيسان يوم خذا له وقت وتطريع بيسان يوم خذا وقت خذيت لي وقت وتطريع على سالفته ولا ما جانا منه مكاتيب. قلت ايه يوم يقول لي ما قصدت خلها الحين ببحث وارسلها كالبيتين له ونهار ثالث وهو جاي مرده. اي اقول يا ابو محمد هافكم وين شدي؟ اللي بلازمكم يبوج الفيافي ما مرنا وش فيك؟ يصل جدي على ما مدة غيابه وعيافي. العام يوم انه يجينا تحدي الحمد لله ما جرى الا العوافي ودي نشوفه لا عدمناك ودي يلحق علي قبل يبينا الخلافي اللي مشى من عندكم لا يهدي والصوب نسرك ما نبي عنك خافي. ذكر يقول من سرعة رعن نظر فيه ما حد. اللي مشى من عندكم لا يهدي والصوب نترك ما نبي عنك خافي يعطيك يوم انك من الروح سدي مصيوب لو ما شافني قال عافي بعيون يوم انه وقف لي ولدي مثل الرماح المعطبات الرهافي سود هدفه للحجاج متعدل يسألها ما تربح مع الخد صافي. عين اشجر قد ابرق الريش قد يكبر عذريبه مع الوسط هافي وكنه جفل مما بداله وصدي اقفى ولا اقفى بين نسبة وناس لين اوصل مع موت الموت حد وبنت مضاريبه كتبت اعترافي الشيء ما هو عيب هذا مردي وشهقتك هي ما تفيد المطافي نرى بدت يشناه كل تحدي والبيض على الرعي راحت مدافي والبيض على الرعي راحت مدافي. اي عندك الرجال لف عليك ما يخالف. اي عدلتكم بعض. عاد يوم جيت ونهار ثالث جينا يقول عبيسان. اي رد. يقول حي الجواب اللي لفى من ودي وافي ومن قالوه من الناس وافي حيه عدد ما ناض برق مسدي وعداد ما تدري هبوب الهيافية هلا وزيد وثني وعدي واضرب وزيد العد 5 ضعاف. هي من خابر في من هو مجري هندي مشتاق في خط العزيز السنافي رفيج اللي رفدته تستجدي يفداه بالرفده خطأت الهلافي يا فهدها في بيد وكثر كدي شكرب وغيره راح عدة هواه لكن غير موتر مستعد جبت مكيف كامل الوصف كافي يمشي على قارن طويل يمد من فضل حكام السعود العطاف وفي لازمك ممنون يذخر عدي يمشي ونمشي لو على السبت حافي اشوف من جزاك وانت متهدي واشقاك وانت من زمان متعافي خبرك تنصح عن كثيرة تمدي بحب العذارى لابسات الغداة انت الذي بلمس رايك يجدي طبيب تعطي من يجيك الوصافي رعى الهوى في رايته مستبدي مجنون بس انها شوي متعافي كان حالك يا فهد في تردي فانا تراني بين عود الظلال والله ما القى الطبيب المودي حتى ربوعي شفت منها الرجال من واحد يقرب خده الخدي وعلي يبعد من نجوم من اهدافي لشك بنقل من همومك بقدي ما نام وانت ما تهنيت غافي انا معك في كل هد وردي والله ما البس عنك ثوب انتشافي واني لاقي ضدني المنجاك ضدي وقف معك وقفه صديد مصافي من صد خلوه يا ابو مطلق يصدي لغير انه 5 بيض نظافي شيبك ولا خطوة ولد مستردي ولا ادفع لك بالمواقف الشر. سلامة. يلا يا فهد دورك جزاك الله. يا فهد خف الله يا شيخ. اي هذا اللي بيننا روح.